كيف تمتلك مهارة جذب النساء إليك بعدة حيل بسيطة وفعالة؟ جميع الرجال يحاولون إتقان مهارات جذب النساء التي تعد من أقيم الأسلحة التي يجب على الرجل أن يمتلكها في تعامله مع السيدات. فكيف تمتلك أسلحة جذب النساء؟ أهلا بكم يا محبوبين مرة أخرى على قناة كونات. إذا كنت جديدا على القناة اضغط على زر الاشتراك حتى يصلك كل جديد. لا شك أن جذب النساء هو من أهم الأشياء التي تشغل بال أغلبية رجال العالم، فالرجولة تزدهر في وجود نقيضها وهي الأنوثة، ولذلك يفكر كل رجل في طريقة ناجحة حتى يستطيع من خلاله جذب النساء من حوله. وهذا التفكير يجب أن يكون لدى كل الرجال حتى يفهمون جيدا ما تحبه المرأة وما لا تحبه، حتى إنه يوجد في الحيوان أيضا. وهناك دراسة قام بها الباحثون في أمريكا عن طريقة انجذاب المرأة للرجل، فوجدوا أن 80% من الشريحة القادمة للبحث انجذابهم للرجال غير مبني على تواصل مباشر، بل يكون من خلال المراقبة في البداية. ومن هنا نستنتج أن هناك مهارات وأسرار لو تعلمها الرجل لحصل على انتباه وإعجاب معظم النساء في المحيط الخاص به. كيفية جذب النساء بالنظر. جذب النساء من خلال النظر المباشر إلى عيونهن هي من أقدم طرق الجذب، وهناك أبيات شعرية من كل لغات العالم تشيد بهذه الطريقة. وهناك قصص حب تمت من خلال النظر فقط وليس من خلال الحديث والتعامل المباشر. النظر في عين الأنثى يجب أن يكون له خدع ماكرة من الرجل حتى يجذب النساء. مبدئيا لو كانت المسافة بعيدة بين الرجل والمرأة فيجب أن تكون النظرات خاطفة ولكنها واضحة. أيضا لو وجد الرجل استجابة من المرأة من خلال رد النظرة بنظرة، فلا يجب على الرجل أن يتوقف عند هذا الحد، بل يجب أن ينتقل من مكانه بطريقة طبيعية لناحية معاكسة لوجه المرأة ويجلس. حينها يجب أن يراقب هذه المرأة هل ستبحث عنه أم لا، فلو وجدها تحول رقبتها وتبحث عنه بطريقة تحاول إظهارها بشكل عفوي، في هذه اللحظة يجب أن يكون جاهزا وينظر لها مباشرة في عينها أثناء بحثها عنه. في مثل هذا الوقت افهم جيدا أن هذه المرأة انجذبت وأنت أعلنت لها أنك تعلم ذلك. في هذا الوقت لا ضرر من ابتسامة بسيطة جدا، ولكن لا تتعجل وتقترب منها فورا لأن هذا سيسبب لها ارتباك، بل حاول أن تنتقل من مكانك لمكان أقرب لها ثم مكان أقرب أكثر، ثم تقدم وتكلم معها. في هذا الوقت ستكون هي أخذت وقتها في متابعتك ورأت أنك تحاول أن تتقرب منها، وبما أنك كسرت حاجزا كبيرا بينك وبينها من خلال النظرات فبنسبة 90% ستتجاوب في الكلام معك. كيفية جذب النساء دون كلام. في هذا الجزء ستتعلم فنيات التحكم في كل ما يخصك كرجل واستغلاله جيدا من أجل أن تنال إعجاب النساء بطريقة تلقائية وسهلة ودون أي مبادرة منك أو كلمات إعجاب ورومانسية. التعامل بالثقة بالنفس. يجب عليك أن تكون شخص واثقا من نفسك لو كنت أمام أي مجموعة من النساء، وتحذير من أن تخلط الثقة بالنفس مع الغرور، لأن ذلك سيجعل النساء تتجنبك، بل يجب أن تتعامل مع السيدات بنوع من أنواع الثقة. لا تخف في الكلام، لا تتردد في ردود فعلك، لا تخف في أن تخطئ أمام النساء، فالنساء ليس لديهن مشكلة أن يتابعوا رحلتك من فشل ونجاح، فهذا ممتع جدا بالنسبة لهن. النساء يحبون المراقبة من بعيد والحكم على الأشياء من زاوية الإعجاب وعدم الإعجاب، لذلك لا تخاف من أن تخطئ، بل حاول أن تصلح دوما الخطأ حتى تصل لمرحلة أنت ترضى فيها عن نفسك. لا تراقب النساء. لو كان من حولك العديد من النساء حاول دوما ألا تضعهم في حسبانك، بل تعامل كأنهم ليسوا هنا، لأن النساء لديهم نوع من أنواع الكبرياء يجعلهم يريدون لفت انتباه أي شخص لا يضعهن في حسبانه، فقد لمجرد أن يشعر أنهن موجودات وبصورة ملفتة. ولذلك كلما تجاهلت وجود النساء من حولك وتعاملت بطبيعتك، كلما أسهم ذلك في أن تراقبك النساء وفي نفس الوقت يعملون جاهدا على لفت نظرك. الاهتمام بالمظهر. الكثير من النساء يقولون أن النساء لا ينظرن لشكل الرجل بل لشخصيته. هذه المعلومة خاطئة جدا، لأن جميع الإحصاءات التي حدثت على هذا السؤال كانت نتيجتها بنسبة تتخطى 90% أن المرأة تهتم بمظهر الرجل،
والحقيقة هي أن هذا الأمر بديهي ولا يحتاج إلى إحصاءات، ولكن مظهر الرجل هنا يختلف عن مظهر المرأة. فجزء كبير من جمال مظهر الرجل بالنسبة للمرأة يعتمد على الملابس والبنية الجسدية ورائحة الجسد. هؤلاء الثلاثة أهم ما يميز الرجل من حيث المظهر، لأن الرائحة السيئة للرجل ستجعله في موقف محرج وغير جذاب. جذب النساء يعتمد بشكل كبير على تكامل مظهر الرجل من حيث الشكل العام وحتى الأفعال، فيجب أن يكون مظهرك وأنت تفعل الأشياء البسيطة جدا أنيق، وليس متهور أو مهتز، بل رجل متكامل. الرجل يجب أن يكون ثقيل الطباع. جذب النساء يعتمد كثيرا على طباع الرجل التي تراقبها المرأة من بعيد. أغلبية النساء في كل بلاد العالم لا يملن إلى الرجل الخفيف الطباع المتسرع كثير الكلام والحركة، بل يملن إلى الرجل الذي يشبه رجال العصابات في مشيتهم وهدوئهم. المرأة تحب أن تشعر بالأمان، وهدوء الرجل أكبر إيحاء يمكن أن يرسل للمرأة شعور بالأمان دون أن يقصد هو من ذلك شيء. لذلك على الرجل أن يعمل جاهدا على أن يكون رصينا ومتزنا جدا في حضرة النساء من حوله، حتى لو كان وقت اللعب أو المزاح. لا تجعل مزاحك سريعا وعشوائيا بصورة مستفزة، بل افعل الشيء الذي تحبه ولكن بطريقة سينمائية وبها نوع من الأناقة. فمثلا لو قررت أن ترقص في أحد أفراح أصدقائك، فلا مشكلة أن ترقص مع أصدقائك ولكن بدون هستيريا، بل اجعل رقصك عاقلا وخطواتك محسوبة وحركاتك بدون نوع من النابية والمبالغات. كن فوضوي ومجنون. من ضمن فنيات جذب النساء أي أن يكون للرجل شخصيته فوضوية بعض الشيء. النساء لا يعجبن بالرجل المهذب الملتزم، نوع الرجال هذا يشعرهم بالانغلاق والحزن. أما الرجل الفوضوي والذي لا يأبه بمن حوله فهو جذاب جدا لأي فتاة، لأنها تشعر من خلال هذا الشخص بنوع من أنواع المرح والفكاهة والمعاداة الروتين. ليتحول هذا الإيحاء بالنسبة للمرأة إلى أن هذا الرجل حر بنفسه، مما يجعلها هي نفسها حرة في وجودها معه. فوضوية الرجل تجذب النساء لشيئين: الشيء الأول هو أنها تشعر أنها قادرة على ترتيب هذا الرجل على هواها. الشيء الثاني هو أنها تحب إحساسها بالحرية معه. كن غامضا. المرأة لا تحب الرجل المكشوف، النساء يعشقن فك الألغاز وينجذبن بشكل جنوني إلى الشخص الغامض، وسر هذا الانجذاب عبارة عن تحدي لكبرياء المرأة. وكل فتاة تقترب من الرجل الذي يقال عنه غامض تعتقد أنه لو صرح لها بما يجول في خاطره إذن فهي الوحيدة التي فكت طلاسم هذا الرجل. ومن هذا المنطق جذب النساء يعتمد كثيرا على أن لا تكون مباشرا معهن، بل لتقل كلماتك الغامضة بصوت منخفض، وعندما تسألك قل لا شيء. هذه الفنيات البسيطة ستجعل المرأة تقترب منك بجنون أكثر حتى تعرف ما في داخلك وما تفكر فيه. لدى النساء حب الاستطلاع أكثر من الرجال بكثير، لذلك العب على هذا التوتر ولا تحكي أسرارك بطريقة مباشرة، بل قل معلومة عن نفسك. ولو وجدت اهتماما لا تكمل بقية المعلومات، بل حاول أن تغير الموضوع أو أن تقول لها أنك لا تريد التحدث في هذا الموضوع. هذه الأشياء البسيطة ستجعل جذب النساء مهمة سهلة لأي رجل. الرجولة والشهامة. المرأة تنبهر بالرجل الشهم الذي لا يرتضي أذية النساء أو التعدي عليهن، ويقف بجانب الضعاف لأجل أن يرد لهم حقوقهم. هذه النقطة سر كبير لجذب النساء، ولذلك تجد النساء يعشقن أبطال المسلسلات الذين يأخذون دور الرجل الشهم، لأن هذا يشعرهم بالأمان والاستقلال وعدم حمل أي هم، لأن الرجل الذي تسعى إليه شهم ولن يرضى أبدا أن يراها تحتاج لشيء ويبقى صامتا. قد يعد نوع من أنواع الاستغلال الشخصي من النساء نحو الرجل الشهم، لكنه استغلال بطريقة جيدة وغير مؤذية. أن يكون الرجل ذو مروءة وشهامة والنساء تنجذب له لأجل هذا الغرض، فهو انعكاس لمعنى كلمة أمان ورجولة التي تحتاجها النساء، وهي مقابل الشهامة. تعطي النساء أشياء كثيرة دون تردد أو تفكير كمكافأة للرجل. طرق جذب النساء بالكلام. في التعامل المباشر مع النساء يفضل أن يكون لديك أسلوب جذاب، فليس من الصحيح أن تعامل المرأة مثل الرجل، لأن عقل المرأة يركز كثيرا في التفاصيل. كل كلمة تتكلم بها مع المرأة هي في الأساس محسوبة عليك كرجل، لذلك يفضل أن تترك انطباعا جذابا لكل امرأة تتكلم معها.
لا تضحك كثيرا أثناء الحديث. جذب النساء يعتمد كثيرا على طرق التعامل، وعندما تتكلم مع امرأة لا تنجرف في الحديث وتضحك على كل شيء هي تقوله، بل العكس. حاول أنت قول بعض الأشياء لتجعلها مستمتعة بالحديث، وفي نفس الوقت حاول أن تكون ضحكتك ابتسامة لطيفة في عينيها ضحكة، فهذا تجعلها تفهم جليا أنك شخص يتحكم في نفسه بل وفيها هي شخصيا، وهذا سيعطيك جاذبية كبيرة جدا في عقلها وقلبها. لا تخجل مع النساء أثناء الكلام. معظم النساء لا ينجذبن للرجل الخجول لأنه يكون بالنسبة لهن انعكاس للضعف وعدم القدرة على السيطرة، وحتى لو أحبت فتاة رجلا خجول ففي هذه الحالة ستكون فتاة من النوع الذي يحب السيطرة على العلاقة، وهذا ليس طبيعي. فالنسبة الأكبر في سيطرة الرجال في علاقته مع المرأة امتداد لشعور الرجل بالقوة وشعور المرأة بالأمان، لذلك على الرجل أن يتعامل دوءا بدون خجل مع النساء، ينظر إلى عين المرأة مباشرة، يقف بطريقة مفروضة ولا يكتف يديه، بل يضع يديه في جيوبه أو يستخدمهم بهدوء أثناء الحديث معها. في المقابل لا تكن قليل الأدب وتأخذ من عدم الخجل طريقا لأن تتعامل مع المرأة بطريقة فظة، بل يجب عليك أن تكون لبقا جدا وشديد التركيز عليها بعينيك ولسانك. يجب أن تسأل النساء. جذب النساء يعتمد كثيرا في طريقة سؤالك لها عن كل شيء. عندما تتكلم مع فتاة أو سيدة لا يجب أن تأخذ دور المفعول به، بل يجب أنت أن تأخذ زمام الكلام، وليس هناك أفضل من سؤال المرأة كبداية للحديث، فهذا سيشعرها بالاهتمام، وليس ذلك فقط بل هذا سيشعرها بسيطرتك عليها، فأنت تسأل وهي تجيب، ولكن يجب أن تكون طريقة السؤال ذكية، فلا تقل بكثرة كلمة أنا لا أريد أن أتدخل في شؤونك، فهذه الكلمة من الجيد أن تقال مرة واحدة ولكن ليس قبل كل سؤال، ويجب أن تفطن لإحساس المرأة التي تتكلم معها نحوك. فلو كانت تجيبك بتلقائية وسلاسة فلا تتوقف عن السؤال لأنها تحب ذلك وتشعر أنك تتعمق داخلها، وهذا يجذبها نحوك كثيرا. أما لو وجدت إجابات مقتضبة فلا تكثر من الأسئلة، وحاول أن تنسحب من أمام هذه الفتاة لأن إجابتها تعد تحذيرا لإحراجك. كيفية جذب النساء بلغة الجسد. كل رد فعل يفعله جسدك من الممكن أن يكون طريقة ذكية لأن تجذب السيدات، والأمر يعتمد على أن تبدأ في معرفة قواعد لغة الجسد الصحيحة وتطبيقها في الأماكن العامة. اجعل جسدك مسترخي وأنت تجلس في أي مكان عام أو مطعم. خذ مساحة كبيرة في الجلوس براحة دون أن تعير اهتماما للمساحة التي تأخذها. هذه النقطة تجعلك في عين النساء شخص مريح ولا يعير الأمور من حوله أي اهتمام، مما يجعل السيدة تعتقد جديا أن جسد الرجل المرتاح هذا يمكن أن يمرر نفس هذه الراحة إليها. كن واثقا أثناء المشي. هذه النقطة مهمة جدا في عالم النساء، فلكل رجل مشيته، وكلما كان الرجل يمشي بثقة كلما كانت المرأة مولعة به وبمراقبته أثناء مشيته، فهي متربصة لأي ردة فعل غريبة تخرج منك. لا تتحدث بسرعة. أثناء الحديث مع المرأة يجب أن تتحدث بطريقة مفهومة ومطمئنة، فلا تتحدث بسرعة تجعل المرأة تشعر وكأنك شخص غير متزن. يجب على مخارج ألفاظك أن تكون سليمة ومفهومة، فهذا سيجعل كلماتك لها رنة وأسلوب معين سيؤثر في المرأة لدرجة أنها ستشعر أنه لا يوجد رجل يتكلم مثلك. جذب النساء هي ليست بالمهمة السهلة، وهذا ناتج من تعقيد شخصية المرأة واهتمامها المطلق والدائم بالتفاصيل الصغيرة. فلا يجب على الرجل أن يبأس سارعا، بل يعمل أكثر لفهم عقلية المرأة ويلعب على الأوتار التي تحبها وترغب فيها. شكرا أحبائي الكرام على متابعة الفيديو لآخر لحظة. في حالة أعجبك الفيديو اضغط على زر لايك، كذلك الاشتراك للمزيد من الفيديوهات الجديدة.